سلام البنات، ان شاء الله تكونوا بخير. وانتم راكم تشوفوا في la vidéo تاع اليوم. جبت لكم روتين جديد في هذه القناه. الا صدتكم تفاعلتوا لي في هذا la vidéo ب les j'aime و les commentaires وال partage، راح نولي نحط لكم هنايا les vidéos، parce que بزاف مات لي التفاعل فيها. سمح لي، chaîne YouTube واحدة اخرى راني ندير فيها، واليوم جيت طليت عليكم هنايا في هذه la chaîne. بغيت نقول لكم صحة رمضانكم وصحة عيدكم، وربي يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. ودوكا رجعنا للروتينات. وقبل ما تبداو la vidéo، ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonner و commentaire، وثاني تبارطاجوا la vidéo مع صحاباتكم اللي intéressés بهذا المحتوى bien sûr. نرجعوا la routine تاعنا و la vidéo تاعنا. كما شفتوا في بداية الفيديو، كنت الصباح حليت الطاقه، كان الجو مشمس، حليت الطاقة وخملت البيت، ومن بعد رحت درت فطور الصباح. درت pain de mie بهذه ال peanut butter، درت ثاني واحد بالفرماج، وشربت هذاك ال vitamine D. مور ما كملت كليت الفطور الصباح تاعي، رحت نشف، فوت غير هكا نشاف على البيوت. كانت الدعوة نقية كما شفتوا، نقينا قبل رمضان وفي رمضان وقبل العيد ومور العيد ثاني عاودنا درنا ال ménage، سما الدنيا راهي نقية. فوت غير هكا نشاف خفيف. و les sanitaires حاشاكم غسلتهم بهذه la pâte magique تاع Réflex، بزاف مليحة وتخلي ريحه شابه. كي كملت جيت عطرت كاع البيوت. مور ما كملت كانوا كملوا فطروا، رحت غسلت الماعن تاع الفطور. انا ما فطرتش، غسلت غير الماعن، كانوا حاجة قليله. بيد ما راهي la vidéo تمشي وانا نغسل الماعن، بغيت نقول لكم حاجة: est-ce que راكم باغيين نكمل partager معاكم في هذه la chaîne ولا في la chaîne جديدة؟ قولي تحت في les commentaires، parce que في هذه la chaîne بزاف التفاعل نقص لي، بصح ما نجمش نتخلى عليها parce que la chaîne YouTube تاعي الاولى وبزاف نبغيها. en même temps الاولى شغل فيها شوية تفاعل مازالت، parce que مازالت جديدة. كتبوا لي تحت في les commentaires، ولا هنايا نحط لكم les vidéos طوال، وفي la chaîne الاخرى نحط لكم les vidéos قصار، les shorts. نخلي لكم الرابط تاع la chaîne تاعي الزوجة في التعليق المثبت. التعليق المثبت في هذه la chaîne راح يكون la chaîne YouTube تاعي الزوجة. هكا ان شاء الله تكونوا فهمتوني. قال البنات، هنايا كنت كملت غسلت الماعن، قلت لكم كانت حاجة خفيفة. هنايا كنت ندير في القهوة تاع العشية، parce que بالخفة الوقت كنت نغسل الماعن حتى 3، هي درت قهوة وسط قهوتها هذا بالقاطو تاع العيد. هذا القاطو مشي تاعنا، تاع اللي جابوه لنا الناس تاعنا، صاي كملناه. ومن بعد موراها رحت direct ندير العشاء. هنا كنت حندير لهم بطاطا مقلية و poulet crispy. هي في الحق ال poulet crispy كانت اختي دارت له la marinade وكاع، كنت انايا غير قليته وانايا قشرت البطاطا وقطعتها. وثاني البنات، ما تنساوش تروحوا الانستغرام ديروا لي abonner باه نلحق 1K. انستغرام تاعي سموه كيما هذه القناة، مقنينه ولا اسماء ماجي بالفرنسي. voilà البنات، بعثوا لي les messages وهضروا معايا وتواصل معاكم، وما اقترحوا عليا فيديوهات نبارطاجيهم معكم تاع طياب ولا les routines ولا حاجة راكم باغيين تعرفوا على التخصص اللي راني نقرا فيه، est-ce que ساهل est-ce que صعيب. خلوا لي تحت في les commentaires اسئلة، ولا بحثوا لي في انستغرام ونجاوبكم في فيديو، ولا كيما تبغوا privé. ان شاء الله العودة لليوتيوب بقوة، parce que c'est bon، كملنا رمضان، كملنا العيد، دينا هذاك الراحة، وكان نعاودو نرجعو ان شاء الله les vlogs. شوفوا دي الحبات كيفاش يخرجوا متساويين. حبيبه واحدة اخرى ان شاء الله. هنايا البنات جيت قطعت لها هذاك السكالوب اللي كان عندي باه دير له la marinade، في التالي انا قليته، هي ما كملاتوش. بعد رحت درت واحد شلاضه healthy، درت فيها البصل. الطوماطيش والخيار وال vinaigrette درت فيها غير زيت الزيتون والليم. قولوا لي البنات شكون اللي راهي باغية تبدا ريجيم، نبداو كيف كيف حياة healthy، parce que ما فهمتش علاه انا في رمضان نسمن، par contre كاين بزاف ناس كيشيانو parce que ما ناكلوش بزاف وكاع، انا في رمضان نسمن. تسمى راني باغي نعاود نرجع ندير ماشي ريجيم هكا، حياة صحية، نعاودو نرجعو l'équilibre تاع الماكلة تاع الرقاد، parce que ثاني الرقاد راه بزاف مخلط. قولوا لي في les commentaires est-ce que نشارك معاكم هذا النوع من les vidéos تاع نبداو حياة healthy. voilà البنات، كيما قلت لكم درت هذيك الشلاضه، درت فيها غير زيت الزيتون والليم باه هكا تبقى healthy، parce que هي الخضرة اصلا healthy، غير حنا كنزيدو لها دوك الاضافات الزيت والقليان وكاع نرجعوها ماشي healthy. ثم درت لها غير زيت الزيتون والليم. هنايا كنت نقلي في البطاطا اللي ما راهيش healthy، وثاني جيت نقلي في الدجاج ثاني اللي ما راهوش healthy. ومن بعد كي كملت رحت خليت اختي غسلت الماعن ورحت درت skin care، غسلت وجهي بهذا الصابون تاع الفازلين، درت الماء ورد ودرت في sérum vitamine C، مانيش نديرو كل يوم، نهار بنهار يومين. ودرت ثاني la crème hydratante ودرت هذه الريحة تاع الاطفال. وهنا تكون خلاص la vidéo تاع اليوم، نتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله.